الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى ولو شاء ربك لآمن في الأرض كلهم جميعا فأفأنتم الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان يحسنكم إلا بالله ولسانه ألا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنذرين رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك انت لسه معور واحد والله يرضى عليك. بص قدامك يا اخي بالراحه يا اخي يا عم معور يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.